استكمالا لسلسلة مبارياتي في دوري النخبة للشطرنج، وهو يعد أكبر دوري للشطرنج في مصر. نادي 6 أكتوبر في مواجهة نادي زفت الرياضي. لعبت ضد كابتن أحمد عبد الفتاح السيد، لعبت معاه بدقة 96.4 بمعدل أداء 2700 على تشيز دوت كوم. ماتش قوي جدا جدا. الماتش ابتدى بإن أنا ابتديت بالإي 4، وساعتها راح هو كابتن أحمد لعب لي إي 5. ساعتها رحت انا نطيت بالحصان بتاعي في الاف 3 عادي، انا بلعب السكوتش. راح هو لعب نايت اف 6. هو هنا لعب لاين البتروف انا ما كنتش محضر حاجه خالص على البتروف، يعني انا مش محضر حاجه على البتروف. انا كنت دايما بلعب دي 4 عادي لما هو بيلعب نايت سي 6، فساعتها بقدر العب دي 4 واخش في السكوتش جنب اللي انا بلعبه. لكن لما هو لعب نايت اف 6، طبعا ده لاين مشهور جدا بس انا ما كنتش محضر حاجه عليه في الحقيقه، فحاولت العب اللي انا عارفه عادي جدا. وساعتها رحت انا نطيت بالحصان بتاعي في السي 3. هنا كمل بان هو لعب البيشوب بتاعه في البي 4 بتهديد سريع ان هو ياكل في الحصان، اكل بالبيدا وياكل حصان في الاي 4. فطبعا هنا رحت انا لعبت دي 3 عشان احمي البيدا بتاعي. فساعتها هو نط بنايت بتاعه في السي 6، طلعت بالبيشوب بتاعي في الاي 2 بحاول انتشر عادي. فراح هو هنا سريعا ضرب الوسط بناحيه الدي 5. هو مهدد ان هو يلعب دي 4 ويضغط على الحصان المربوط ده على الملك، فبالتالي هنا رحت انا اضطريت ان انا اكل بيدا في بيدا. اكل بالحصان، ضغط على الحصان ده بقطعتين، فساعتها اضطريت ان انا العب الفيل بتاعي في الدي 2. وهنا راح هو مبيت قصير ورحت انا بيت قصير انا كمان. فساعتها راح هو لعب الفيل بتاعه في الاف 5، حطيت الفيل بتاعه على وتر كويس. وهنا قمت انا رحت زقيت على الفيل ده، قلت له حدد موقفك، الفيل ده هترجع بيه هنا ولا هتاكل فيل في حصان؟ هو لا عمل كده ولا عمل كده، وراح اكل حصان في حصان على طول. حصان في حصان طبعا مش هينفع اكل الفيل عشان هو مهدد الوزير، فاضطريت ان انا اكل فيل في حصان. فهو اكلني بالفيل واكلت بالبيضه. عندي بدائين متركبين، بس البيضه ده بالنسبه لي بيضه كويس لان هو مراقب المربع اللي من خلاله الحصان بيتحط فيه، ويبقى حصان قوي جدا. فساعتها راح هو كمل بضرب الوسط بنقله الاي 4. هنا انا فكرت في الماتش ان انا لو اكلت بيدق في بيدق هياكل بالفيل، او ممكن يكسر الوزر الاول بعد كده ياكل بالفيل، وساعتها هيبقى عندي هيكل بادئ ضعيف جدا هيقدر يضغط عليه لو دخلنا اند جيم. فهنا قمت انا رجعت الحصان بتاعي في الاي 1 عشان احمي الحصان بتاعي، على اساس ان هو لو اكل بيدق في بيدق هقدر اكل البيدق وما عنديش اي مشكله. كابتن احمد يزود الضغط بنقله روك اي 8 على اساس ان هو بيحط الطريقه بتاعته على عمود مفتوح. وساعتها رحت انا مش عايز الطابيه دي تبقى فعاله على الفايل ده، فرحت انا زقيت دي 4 برضو مانع الحصان من ان هو ينط في مربعات زي الاي 5. وساعتها راح هو كمل بكوين في الجي 5 على اساس ان هو ممكن يعمل افكار زي بيشوب في الاتش 3، يعني افكار زي كده. هنا طبعا انا لقيت ان الوزير بتاعه اكتف جدا، فرحت قررت ان انا العب وزير سي 1. قلت له تعالى نكسر الوزراء، هو قال لي مفيش تكسير، كوين جي 6. ورحت انا ساعتها حطيت الوزير بتاعي في مربع كويس، كوين تو اف 4. راح هو هنا لعب نايت اي 7 بفكره ان هو يحط الحصان بتاعه في الدي 5 ويهدد الوزير بتاعي ويحط الحصان بتاعه في مربع قوي. طبعا انا لازم ابني على الفكره دي، رحت زقيت سي 4 منعت ان الحصان ده يجي في الدي 5. كوين دي 6 عايز يكسر الوزراء، بس انا هنا شفت لو انا كسرت وزير في وزير هياكلني بالبيدق، وهيبقى البيدق ده ضعيف هيقدر يضغط عليه بالرخاخ وكده. فحسيت ان انا اخش اند جيم الاسود افضل شويه. فهنا انا ما قررتش ان انا اكسر الوزراء وتراجعت بالوزير بتاعي في الدي 2. فهنا راح هو كمل بروك بتاعته في الدي 8، طالب البدء اللي موجود في الدي 4 بقطعتين، فانا اضطريت ان انا احمي بدايه السي 3. وساعتها راح هو لعب نايت جي 6 جي 3 لان انا عايز اكتف الحصان بتاعي بفكره نايت جي 2 ونايت بتاعي في الاف 4، لان الحصان بتاعي ده اسوأ قطعه موجوده عندي. فحاولت ان انا اكتف الحصان ده او انشط الحصان ده بفكره زي جي 3 ونايت جي 2 ونايت اف 4. راح هو هنا سريعا استغل الاضعافات اللي انا عملتها في المربعات البيضاء، راح لعب البيشوب بتاعه في الاتش 3 طالب الطابيه. بس انا هنا طبعا لعبت النايت بتاعي في الجي 2 اونلي موف عشان ما ياكلش الطابيه بتاعتي. وساعتها راح هو كمل بفكره النايت بتاعه في الاي 5. طبعا ما اقدرش اكل عشان خاطر الربط على الوزير، وطالب في نفس الوقت افكار زي ان هو يلعب النايت بتاعه في الاف 3، اكل بالفيل ياكل بالبيضه، ولما اجي امشي بالحصان ياخد الطابيه ويبقى جيمه احسن. بس انا طبعا شفت الفكره دي ورحت انا لعبت كوين اي 3 منعت الافكار بتاعته، وطالب في نفس الوقت الحصان بتاعه اللي موجود في الاي 5، فاضطر ان هو يتراجع في الجي 6 تاني. وساعتها رحت انا كملت الروك بتاعتي في الدي 1 عشان احرر ان الروك بتاعتي من الحصان ده، فاقدر احرك الحصان بتاعي. فهو هنا سريعا انقض فيه الحصان عشان ياكل انا بالملك. وساعتها هنا يروح هو زي اف 5. اف 5 طالبه اف 4 قويه جدا جدا، فلازم امنع فكره اف 4 دي. رحت انا اضطريت ان انا العب انا الاف 4 عشان امنع من ان هو يلعب هو الاف. فهنا طبعا حسبت ان هو لو اكل بالمرور هاكل بالوزير وما عنديش مشكله، وده اللي حصل في الدور. ولو هو ما عملش حاجه البدايه ده كده كده بمنعه من التقدم، ويبقى عندي هنا 4/3 في جناح الوزير، هقدر ان انا اخلق بدء سالك، في حين ان البداء السالك ده كده كده انا موقفه بالقطعه بتاعتي. فهو هنا اضطر انه ياكل بالمرور، وساعتها رحت انا اكلت بالوزير. راح هو هنا زق اف 4. طبعا دي نقله قويه جدا لان انا ما اقدرش اكل بالبيضه عشان ما اخسرش طبعا الفيل بتاعي، كده فورك وهخسر الفيل بتاعي.
وهنا في نفس الوقت هو عايز يلعب النقله قويه جدا وان هو يجيب الروك بتاعته في الاي 3. فانا لازم هنا العب لعب سريع جدا. زقيت البيدق طالب الوزير بتاعه، فاضطر انه يمشي بالوزير. بيشوب سي 4 بكش، مشي بالملك واخدت منه الفاير روك في الاي 1، منعته من كل الافكار اللي هو عايز يعملها. راح هو هنا لعب الكوين بتاعته في الجي 5. طبعا الفكره دي الغرض منها ان هو يجيب الحصان بتاعه في الاتش 4 كش وياخد الوزير بتاعي. طبعا فورك، طبعا فكره انا شايفها جدا. فرحت انا طبعا عملت الكينج بتاعي في الاتش 1. وهنا راح هو جاب الروك بتاعته في الاف 8 عشان خاطر يقدر ياكل بدأ في بدأ ويبقى مهدد وزيري. بس هنا قعدت افكر كتير قوي لغايه ما لقيت نقله انا حسبتها كويس قوي، وان انا اجيب الطايره بتاعتي في الاي 2. ايه الفكره منها؟ الفكره منها ان هو لو اكل بدأ في بدأ زي ما حصل في الماتش، اكل بالوزير، ياكل وزير في وزير، اكل بالبيدق، يلعب روك اف 3، طالب البيدق ده وطالب البيدق ده. انا حسبت الكلام ده كويس قوي، وهنا كنت محضر نقله قويه جدا وان انا هجيب الروك بتاعتي في الاي 1. طبعا ما يقدرش ياكل البيدق ده ولا البيدق ده عشان خاطر في كشمات في الباك رانك ورا. فاضطر هنا ان هو يلعب اتش 5 عشان يوفر مكان للملك بتاعه يقدر يطلع منه. بس انا هنا كان اللعب قوي جدا وسريع، وان انا لعبت الروك بتاعتي في الاتش 2 طالب كشمات هنا. وساعتها راح هو زق اتش 4، وهنا وقف الفيديو وفكر. وهنا رحت انا لعبت نقله واحده قعد يفكر فيها 45 دقيقه كاملين، وبعد شويه نقلات راح يستسلم على طول. في رمضان النقله هنا اللي انا لعبت روك اي 5. دي نقله قويه جدا لان انا هنا عامل ديفليكشن للحصان، مهدي الكش مات في نقله واحده، ما يقدرش في الحقيقه يحميها خالص. وفي نفس الوقت لو اكل كده رخ البدأ دي كش مات، ما يقدرش يمنع الفكره دي. حتى لو هو حاول ان هو يجيب الحصان بتاعه هنا فهقدر اديله كش، لازم يغطي اجباري، وساعتها رخ البيدق. وبرده النقلات الجايه كش مات، لو عمل اي حاجه خلاص هيعمل كده مثلا كش مات، ملهاش اي حل. فهو في الماتش في الشكل ده راح اداني كش، وانا هنا ما رضيتش شكله عشان ما اخليش الفيل بتاعي يسيب الوتر القوي جدا ده. ورحت طلعت من الملك على اساس ان هو ما عندوش اي حاجه ممكن يعملها تقريبا. راح لعب دي في الماتش، وساعتها رحت انا اكلت الطابيه طالب برده رخ بدأ كش مات. فاضطر ان هو يلعب حاجه زي كده. اكلت الحصان راح عمل حاجه زي كده، اكلت رخ بدأ راح اكل هو كمان هنا. رحت لعبت كينج اي 2 راح زق بي 5، وساعتها رحت لعبت كينج اي 3 راح هو هنا استسلم وعمل ريزاين.